وافقت على الانضمام، لا أعرف منصب وش ولا أعرف كم الراتب ولا أعرف أهم شيء بس أدخل المايكروسوفت في أول يوم. وطبعا كان بيل جيتس لسه عضو مجلس إدارة في هذاك الوقت، وفتحت إيميل لها أكتف دايركتوري وحطيت إيميله وحطيت إيميلي وخدت صورة للتاريخ إنه حققت الحلم اللي كنت أحلم فيه من يوم إني 12 سنة. الآن أصبحت الرياض هي مركز لاستقطاب المنظمات العالمية، وهذه كانت إحدى الركائز لرؤية 2030. فأصبحت الآن ننافس فيها جنيف وفيها نيويورك، اللي كانوا كثير اللي يبغون يشتغلون في المنظمات العالمية يسعون للعمل والسكن في هذه الدول، إلا أنه الحين نشوف أن الرياض أصبحت هي الملجأ لهم. كل اللي فاتهم عبد العزيز مهم وأثره جيد، بس ما أعتقد أن هذا أهم دور المنظمات. هذه المنظمات، هذه التكتلات عادة قيمتها ووزنها الثقيل هو في تمثيل مصلحة الأعضاء ومواجهة أي تشريعات قد تعود بالضرر على هذه الأعضاء ولا على أوسع من هذه الدائرة. هل في أي دور مارسته المنظمة الفترة الماضية من هذا النوع؟ هذا سقراط من 8، وأنا عمر الجريسي أستضيف قادة التحول وقادة الأعمال وقادة الرأي. ضيفة حلقتنا اليوم هي الأستاذة ديما اليحيى، الأمين العام لمنظمة التعاون الرقمي. أتذكر في عام 2020 لما كانت السعودية تقود قمة ال20، كان واحد من مبادراتها ومخرجاتها هي هذه المنظمة. ظنيت أن الموضوع حيكون شكلي دبلوماسي محدود الأثر، ولكن بعد 3 سنوات يتضح أن هذه المنظمة ذات أثر عميق ومتصاعد من تلك اللحظة إلى اليوم. لذلك استعرضنا كواليس تأسيس هذه المنظمة، إيش الدوافع والفكرة من تأسيسها، مين هم الأعضاء، كم عددهم من الأعضاء اللي انضموا بعد مرحلة التأسيس، وإيش أهداف هذه المنظمة، إيش الأثر اللي خلقته بين الدول الأعضاء، كيف ساعدت شركات عمانية في أنها تسد الفجوة في رواندا وتساعد على إيصال الخدمات والإنترنت لسكان رواندا، كيف رواد الأعمال في نيجيريا قاعدين يساعدون في فرص زراعية تقنية في باكستان، وكيف أنه تجربة أبشر على سبيل المثال في السعودية ممكن يستفاد منها في دولة المغرب، وكيف الأبراج اللي تتميز في دولة معينة ممكن تخدم دولة أخرى، كيف فكرة في البحرين مفهوم السفارات الحوسبية ممكن يتعمم ويخدم دول متعددة. كل هذه الأمثلة استعرضناها وربطناها مع أهداف المنظمة ال4 اللي تحدثت ضيفتنا عنها، وتكلمنا في الأخير على الدور المهم في تمثيل صوت الدول الأعضاء أمام المجتمع الدولي، اللي أحيانا يتخذ قرارات لا تلامس مصلحة الجميع وإنما تخدم مصلحة القوى العظمى المهيمنة. وضربنا مثال مهم في موضوع نظام الضرائب الرقمية اللي كان ممكن يضر كثير من الدول، لكن للمنظمة كان دور جوهري في تصحيحه والعمل على مصلحة الدول الأعضاء. حلقة تعكس أهمية ووزن التعاون، وتحكي لنا عن وش ممكن نصنع لما تتكتل 16 دولة وتعمل على مصلحتها. أترككم مع الحوار. حياك الله عبد العزيز، شرفت ونورتي. الله يحييك ويخليك، شاكرة ومقدرة هذه الاستضافة وفرصة توثيق مرحلة جدا مهمة لمبادرة جدا قيمة. متحمسين لها، بس قبل المبادرة سولفي لي عن علاقة شير بوينت بالوصول لوظيفة الأحلام. جميل. طبعا أنا كنت من صغري وأنا شغوفة جدا بتقنية المعلومات، وسبحان الله كان أول جهاز كمبيوتر يجي يعني الوالد جابه للبيت دائما أثار فضولي إنه كيف في جهاز أحط فيه أوامر يرد علي، إنه في انتراكشن وفيه تفاعل مع هذا الجهاز. وسبحان الله طاحت بيدي مجلة
وكان إطلاق ويندوز اللي هو المشغل والمحرك للأجهزة، وكان طبعا وراها بيل غيتس. ومن بعدها وسبحان الله زي أي طفل لما يشوف شيء يبهره يبدأ يرتبط فيه كسوبر هيرو. فأنا كان بالنسبة لي الهيرو مو بسوبرمان وباتمان، كان بيل غيتس. ومن بعدها صار حلمي أني أحصل على فرصة لأني أشتغل مع شخصية عظيمة زي بيل غيتس. وبدأ الشغف بتقنية المعلومات، ومن يوم أني 12 سنة وأنا أعرف أني أبدخل في هذا المجال. طبعا فاست فورورد تخرجت واشتغلت في هذا المجال في مؤسسات مختلفة جدا. واحدة من هذه المؤسسات طبعا في هذاك الوقت من أكثر من 20 سنة كان صعب جدا وفي تحديات جدا للمرأة أنها تعمل في قطاع تقنية المعلومات، سواء كان بالقطاع العام أو بالقطاع الخاص. كنت أعمل في سوق الأسهم السعودية، هي سوق المال ولا في لا، تداول الشركة. أوكي. نعم. وكان في ذاك الوقت ما شاء الله الجميع متحمس ويشتغل على اللي هو الفيرجن جديد أو التطبيق الجديد للتداول، إلا أنه البطة السوداء ديما ما كانت من ضمن هذا الفريق، غير مرحب فيها. طبعا في كم عدد البنات في الفريق؟ في هذاك الوقت إذا ماني غلطانة كنا تقريبا من 3، وصل هذاك الوقت إلى أكثر من 10. لكن ليس فقط في تقنية المعلومات، في تداول بشكل عام. لا بس في الفريق هذاك تحديدا. لا ما كان فيه لنتي. لا ما كان فيه. أوكي. وبعدين طبعا جاء كثير من الزميلات اللي شاركوا، وبعدها شاركوا في هذه المشاريع يعني اللي هي حقة التحول في تطبيقات التداول. بس في هذاك الوقت ما كان فيه أي عمل، الجميع كلهم يعملون بشكل دؤوب للاستعداد لهذا المشروع، إلا أنه جت مايكروسوفت وكانت واحدة من المشاريع اللي موجودة في تداول، وأعطت تداول شيربوينت. وكان تطبيق جديد، كان تطبيق جديد يمكن المبرمجين باستحداث اللي هي الويب سايت والبورتلز بشكل جدا سريع وشكل جدا سهل، وكان هي مدخل للتطبيقات اللي يستخدمها المستخدم بشكل أسرع. فما كان في هذاك الوقت مبرمجين، ما كان في مختصين لهذا التطبيق. وطبعا لقيت أنه تحدي جدا كبير، أنه ما حصلت لي الفرصة بأني أشتغل على مشروع جدا عظيم زي هذا المشروع، وأني أحصل على التجربة اللي هو تطوير منصة تداول. بالضبط. وانعطيت برنامج ما حد يعرف أهميته ولا هو بمهم في هذاك الوقت. طلبت من الإدارة أبغى تدريب. ومعطوك إياه على يعني شعار شغلوها لا تشغلنا. بالضبط. أوكي. انشغلي فيه. طلبت من الإدارة في تدريب، في أحد يقدر يساعدني على معرفة هذا التطبيق. طبعا لا. فرحت وبحثت، وكان في من زملائي في مايكروسوفت كلمتهم في هذاك الوقت أسأل وين فيه أقدر أني أتعلم. ولما سويت بحث لقيت أنه ما فيه المهارات. كان في عدد قليل جدا من المبرمجين ومن المهندسين في مجال شيربوينت. فلاحظت أنه شفت أنه في هذا التحدي في فرصة كبيرة جدا. فأخذت إجازة وعلى تكلفتي الخاصة، ورحت وأخذت تريننج، وصرت مختصة في مجال الشيربوينت. طبعا بعد فترة من الزمن مشى الوقت، إلا أنه صار الشيربوينت ينباع أكثر في السوق، وصار كثير من المؤسسات تحتاج إلى الشيربوينت عشان يكون تطبيق ممكن أنهم يصلون إلى المستخدم بشكل أسرع، يدورون على وين المهارات اللي موجودة. فكانت الحمد لله من صالحي أنه كنت من القلائل الأوائل في السعودية اللي متخصصين في هذا المجال. وبعدها استقطبت لوزارة الخارجية
وبعدها جاني الاتصال من مايكروسوفت، طلب التحاق في مايكروسوفت. وفي هذاك الوقت قلت له يعني وافقت على الانضمام، لا أعرف منصب وشو ولا أعرف كم الراتب ولا أعرف أهم شيء، بس أدخل المايكروسوفت في أول يوم. وطبعا كان بيل جيتس لسه عضو مجلس إدارة في هذاك الوقت، وفتحت إيميل اللي هي أكتيف دايركتوري، وحطيت إيميلي وخدت صورة للتاريخ إنه حققت الحلم اللي كنت أحلم فيه من يوم إني 12 سنة ما شاء الله تبارك الله. قعدت في مايكروسوفت 6 سنوات، تقريبا. يس. بعدين استقطبتي لوحدة التحول الرقمي أول ما بدأ نعم. التحول في السعودية، وفي أكثر من مهمة إلى أن جاء عام 2020 وتم استقطابك لقيادة منظمة جديدة هي محور حديثنا اليوم، منظمة التعاون الرقمي، كأمين عام لهذه المنظمة. نعم. وش قصة المنظمة؟ جميل. طبعا قبل لا نحكي في القصة أبو عبد الرحمن، ودي أن خلينا نحكي على الوضع الراهن الآن للاقتصاد الرقمي، وكيف شكله، وكيف إحنا قاعدين نشوف السنوات هذه من دخول التقنية إلى عالمنا، سواء كان لزيادة جودة الحياة أو سواء كان لتسهيل الأعمال. فلو نشوفها من ناحية اقتصادية بحتة، إنه نلاحظ إنه تحتكر الشركات العالمية سلسلة الإنتاج للمنتجات الرقمية، إلا إنه بنفس الوقت في دور معظم الاقتصادات العالم إنها مستهلكة لهذه التقنيات. فلو نلاحظ الحين، هل فيه جهاز في قطاع عام أو قطاع خاص ما يشتغل على ويندوز ولا ما يشتغل على الاي او اس؟ في محدودية في الخيارات في أننا نستخدم فيها التقنية. طيب تساؤل هنا يجي، طيب لو هذه الشركات تفلس ولا يحصل لها أي مشاكل، طيب هذه كيف نضمن السستينابيليتي والاستمرارية في الأعمال؟ شيء آخر، عندنا التجارة الإلكترونية. الحين في كثير من التجار في العالم تستخدم منصات عالمية زي منصات التواصل الاجتماعي، ففي كثير من التعاملات المالية الدول ما تقدر تشوفها، وبالتالي ما تدخل في الناتج المحلي الإجمالي لهذه الدول. في تقارير اللي قريتها قريب إنه أكثر من 480 مليار دولار سنوياً خسارة على الدول من الضرائب إنها ما تستفيد منها، على إنه هذه الضرائب ممكنها تدخل في بناء البنية التحتية لهذه الدول. فيجي لك التساؤل الآن إنه ضرائب لها علاقة بالاقتصاد الرقمي. بالاقتصاد الرقمي، نعم. فالحين يجي تساؤل إنه تغيير في مراكز القوة الاقتصادية في العالم، كيف إنها قاعدة تتغير؟ يجي لك تساؤل على تماسك مجموعة ال20 الآن. طيب الآن المقاعد اللي موجودة هي أكثرها الدول المهيمنة اللي اقتصادها معتمد على النفط. طيب قاعد تتغير وفي تنوع اقتصادي، وطبعا الاقتصاد الرقمي قاعد يأخذ جزء كبير من هذا الاقتصاد. كيف حيتغير وكيف حتصير هذه مراكز القوة الاقتصادية بالعالم؟ نروح الناحية الاجتماعية. إحنا الآن في 2024 في 50 دولة بالعالم حيصير فيها انتخابات في عام 24. نعم. 4 مليار نسمة اللي هي نص سكان الأرض بينتخبون هالسنة. طيب في عندنا منصات تواصل اجتماعي، وهذه المنصات التواصل الاجتماعي فيسبوك على سبيل المثال فيها 3 مليار مستخدم، تيك توك مليار مستخدم، سناب شات 800 مليون مستخدم. فهذه يصير فيها تأثير جدا كبير على الرأي العام، على اتخاذ القرارات، على كيف إنه وخصوصا على الشباب لأنهم هم أكثر المستخدمين لهذه المنصات. فبالتالي هل هذه المنصات اللي هي أيضا محكورة على دول معينة من نوعية في الإنتاج لهذه المنصات مواكبة وموائمة لحضارات وثقافات العالم؟ هل هي شمولية؟ فهذا تساؤل آخر أيضا، وين حياخذنا هذه التطبيقات؟ هل عندنا محتوى محلي قادر على عكس ثقافتنا؟ وهل هذه الدول اللي الآن مثلا حيتم فيها الانتخابات قادرة على التواصل مع هذه المنصات وإعطائهم الرأي؟ وين في منصة تجمع هذه الحكومات مع هذه المنصات؟ آخر شيء ودي أركز عليه الاستدامة.
إحنا نعرف الحين أن الإنترنت هو عصب الحياة، أهميته زي أهمية الكهرباء والموية، فوجوده جدا مهم. تطبيقاتنا الحكومية عليه، التعليم، الصحة، إشارة المرور معتمدة على الإنترنت. فعدم أو انقطاع الإنترنت هذا بحد ذاته يسبب زعزعة جدا كبيرة في ممارسة الحياة للفرد والمجتمع. فالآن هل إحنا مأمنين البنية التحتية بالنسبة للدول؟ هل لدينا الكيابل البحرية اللي تغذينا، الكابر البرية؟ هل لدينا الشركات الخاصة اللي تدعم في إيصال هذا الإنترنت 4G وال 3G للمواطنين؟ الحين نشوف الخلافات العالمية مثل اللي حاصل الآن في غزة، انقطع عندها الإنترنت، فأصبح الحين ما في تواصل مع الشعب الفلسطيني، إلا أنه إيلون ماسك اللي هو صاحب شركة خاصة أعطى إمكانية للتواصل عن طريق الأقمار الصناعية لمنظمات الإغاثة العالمية. لين أدبوه وقطعوا عنه بس يعني مع كلامك صحيح أنه قطاع خاص هو اللي تدخل وساعد في أمن أو حق الوصول للإنترنت. جاء الحين إشكالية ثانية، إشكالية بين روسيا ويوكرين نتج عنها انقطاع في. وآسف على فكرة موضوع إيلون ماسك كمثال جيد على كيف ممكن هيمنة مجموعة تؤثر في الوصول للمعلومة بشكل عام، لأنه بعد الضغط اللي صار عليه رجع قطع الإنترنت ورجعت غزة إلى يعني غير منطقة الظلام. صحيح بالضبط. انقطاع بسيط في الكيبل البحري إثر الخلافات بين يوكرين وروسيا، إستونيا وفنلند انقطع عنها الإنترنت وهم ما لهم دخل بالمشكلة. فهنا نجي ونشوف هل عندنا اكتفاء ذاتي رقمي؟ وهذا السؤال يجي خصوصاً بعد جائحة كورونا. بعد جائحة كورونا كان اختبار عظيم لجميع الدول، إنه هل أنا أقدر، هل عندي استدامة للأعمال؟ هل عندي استدامة لرفاهية وجودة الحياة للمواطن؟ فهنا يجي إنه الآن كل دولة لازم تفكر بالاكتفاء الذاتي الرقمي. هل عندي بنية تحتية صلبة؟ هل عندي التشريعات والأطر والحوكمة والأنظمة اللي تساعد على الاستدامة؟ هل عندي النخبة والكوادر والمواهب اللي ممكن تنمي عندي الابتكار والمحتوى المحلي؟ وهل عندي بيئة استثمارية قادرة على استقطاب الاستثمارات في قطاع الاقتصاد الرقمي؟ فهنا نيجي نقول إنه طبعاً الفكر في الاكتفاء الذاتي الرقمي أجندة جداً كبيرة، ولا دولة تقدر تقوم فيها لحالها، إلا أن الفرص في اغتنام الاقتصاد الرقمي جداً عظيمة. فإحنا نتوقع 70% من الاقتصاد العالمي اللي جاي مستقبلاً جاي عن طريق تطبيقات تقنية. هذا متى؟ عام كم؟ 2030. 2030 70%. نعم. من الاقتصاد حيكون رقمي. اقتصاد ناتج، يعني الاقتصاد ناتج عن تطبيقات التقنية. الآن 15% يعتبر، أكشلي آخر سنة اللي هو 2023 كانت 15%. ففي فرص، والاغتنام هذه الفرص ما في دولة تقدر تعمل لوحدها، فلازم يكون في هناك تعاون دولي وتشارك دولي والعمل على مع المجتمع الدولي العالمي. ومن هذا المنطلق ومن هذه الدوافع والغايات دفعت المملكة، وطبعا بقيادة قائد الرؤية سمو سيدي الأمير محمد بن سلمان، ودائما رؤيته المستقبلية والثاقبة، إلى إطلاق فكرة منظمة عالمية تعنى بالاقتصاد الرقمي. ما في ولا شيء قبلها، يعني احنا نتكلم عن تحديات الكل عايشها والكل شايفها، اللي انت ذكرتيها كلها تحديات ما تمس السعودية، تمس العالم. نعم. أو أغلب دول العالم. معقولة ما في ولا منظمة معنية بهذا الشأن؟ ما في ولا منظمة معنية بتنظيم الاقتصاد الرقمي.
إلا أنه في كثير من الممارسات والتجارب في المنظمات العالمية، سواء كان منظمة التجارة العالمية، في التجارة الإلكترونية، الاتحاد الدولي للاتصالات وتقنية المعلومات، في البنية التحتية، الUN الآن، الأمم المتحدة لديها الحين مبادرات للذكاء الاصطناعي وغيرها، لكن ما في منظمة توحد هذه النظرة وتنظر من الناحية الاقتصادية، وأيضا تنظر بإشراك القطاع الخاص في العمل للاغتنام هذا الاقتصاد الرقمي. فكانت طبعا هذه الفكرة جديدة من نوعها، وكانت من طرحت هذه الفكرة كمبادرة لأيام رئاسة المملكة لمجموعة 20 في 2020. طبعا جرت العادة أنه أي دولة ترأس مجموعة 20 تطلع بمبادرات، أولويات، مقترحات، قوانين معينة، اتفاقيات، لكن برئاسة المملكة أهدت العالم منظمة لتعني بتنمية الاقتصاد الرقمي وإشراك الجميع في الازدهار الرقمي للجميع. اللي أنا أعرف أنه أنتم في منظومة الاتصالات كان عندكم يعني تفكير على أشياء من هذا النوع، لكن سقف التطلعات كان مختلف، وكنتوا تتكلمون على مكتب للاقتصاد الرقمي ولا سفارة رقمية. بس لما جاء الطرح من ولي العهد كان مختلف كليا في حجم الطموح. وش الفرق بين الاثنين؟ كالعادة دائما. ما شاء الله عليه. ولكن وش الفرق بين الاثنين، وكيف بدأتوا تأسيس هالمنظمة؟ الفرق طول في عمرك بين الاثنين أنه كان النظرة محلية فقط. يعني من بدأنا في استراتيجية التحول الرقمي في هذاك الوقت، طبعا برئاسة معالي الوزير عبد الله السواحة، كنا دائما أتباحث معاه على موضوع أنه الدول الأوروبية بدأت بالنظر في سفراء الرقميين اللي هم لمد جسور التعاون بين الدولة وبين القطاع الخاص. فمثلا زي الدنمارك أطلقت في 2016 اللي هو السفير الرقمي، وكان فتحوا سفارة في السيليكون فالي في أمريكا لسد هذه الفجوة في الاتصال بين الحكومة وبين القطاع الخاص. فكانت نظرتنا محلية فقط، كانت نظرتنا كيف أننا نبني هذه الجسور بين المملكة وبين القطاع الخاص. إلا أن طبعا سمو سيدي زي ما قلت رفع سقف التوقعات، وكالمعتاد وكرؤية 2030 أنها ليس فقط محلية بل تخدم إقليميا وأيضا عالميا. ونتجت هذه الفكرة اللي الآن أصبحت واقع بعد 3 سنوات، بأنها تشرك الجميع وتعمل لخدمة الجميع. الشركة الاستشارية اللي يعني استعنتوا فيها عشان تعاونكم على التأسيس قالت لكم ما يمدي، يعني أن يتم حشد دول وإقناعها بالمشاركة مهمة مستحيلة، وأنت قلتي لا معصي. إيه لا والله معصي. ما في شيء مستحيل. شلون بدأ إقناع الدول ومنهم الدول المؤسسة؟ جميل. هذه قصة كانت الحين رجعت فيني للوراء. لما تم تكليفنا لتأسيس المنظمة، وطبعا كان في اجتماع في نوفمبر 2020 وكان اجتماع مرئي، وكانت إطلاق فكرة المنظمة، وكان في 5 دول اللي تم الموافقة على الميثاق، اللي كانت الأردن، البحرين، الكويت، وأيضا باكستان والمملكة العربية السعودية. وتم انتخابي لتكليفي لمواصلة العمل للتأسيس. طبعا كنا احنا فريق من 3 أشخاص، وكنا لازم
نعمل أول اجتماع مجلس للمنظمة لإقرار اللوائح التنظيمية والإدارية أنها تصبح منظمة عالمية ومصادقة الميثاق. فاستعنا بخبراء من منظمات عالمية أخرى زي الأمم المتحدة، زي UNTB، زي OECD، عشان نتعلم منهم إيش معنى المنظمة، لأنه هذه الفكرة كانت فريدة من نوعها، ما نقدر نجي نقولها زي هذه المنظمة ولا زي هذا التجمع أو زي هذا الاتحاد. فكنا لازم نفهم إيش الأكوسيستم. فالخبراء هذول كانوا عطيناهم توقعات معينة إلى أنه أبريل 2021 اللي هي 4 شهور نبغى عدد دول تنضم، نبغى نخلص من اللوائح التنظيمية. قالوا له مستحيل، إحنا قعدنا نؤسس في منظمات الحين لها 100 سنة و50 سنة، نقعد 5 سنوات على بال ما نسوي أول اجتماع، فكيف أنتم تبون بعد 4 شهور أنكم تسوون أول اجتماع؟ فأخذتها تحدي أنه لا، ما يقول لي أنه ما نقدر. وطبعا مع فريق رائع وعظيم مؤمن بالرسالة ومؤمن بهذه الفكرة. كان في عمل دؤوب من أنه كنا نسوي اجتماعات من 6 الصباح 6-7 الصباح، نتصل في المشرق مع كوريا الجنوبية واليابان وغيرها من الدول، ونخلص يومنا ب10 بالليل 11 بالليل نخلص اتصالنا مع البرازيل والأرجنتين وغيرها من الدول من جنوب أمريكا. فهذا العمل الدؤوب يعني خلانا كثير نفهم أنه تحديات جدا عظيمة. طيب أنا أكلم هذه الدول، تقول طيب وش أثركم؟ وش الأثر اللي أنتم الآن تبون تنتجونه؟ فكان في فترة قصيرة كنا لازم نحدث أثر، وبنفس الوقت نبني المنظمة ونقنع فيها الدول الانضمام. طبعا الحمد لله في أبريل 2021 تم مصادقة الميثاق، تم تعييني رسميا من المجلس كأمين عام للمنظمة، واحتفلنا بانضمام عمان ونيجيريا، وأيضا كانت بالطريق رواندا بعد. يمكن مع عبد العزيز السؤال المهم هنا هو ليش ال5 دول تحديدا؟ لأنه البعض يعني يشوف أنها كلها دول يعني بينها وبين السعودية علاقات عميقة جدا، فالموضوع ممكن يكون مجاملات، يعني ما هو بالضرورة إيمان بالفكرة. صحيح. وطبعا كان في هذاك الوقت الاتصال مع أكبر عدد طبعا من الدول، إلا أنه الانضمام لمنظمة ويتم توقيع على ميثاق هذا قرار سيادي يوافق عليه مجلس وزراء ورئيس دولة، فبالتالي كل دولة تختلف في إجراءاتها وفي سرعة الإجراءات. هذا الشق الثاني اللي هو الإيمان بأهمية وجود هذه المنظمة. فلو تنظر إلى الدول اللي أنت ذكرتها الآن، زي مثلا باكستان احنا نشوف الحين التطور الرقمي فيها بتزايد جدا متسارع. كانت الصادرات للبرامج أو البرمجيات العام الماضي أكثر من 4.2 مليار دولار أضيفت إلى الGDP أو الناتج المحلي الإجمالي لباكستان فقط من تصدير التطبيقات. فعندهم هذا الشغف، عندهم هذه استراتيجية للتطور. أعلنوا على 7 مناطق حرة لاستقطاب الاستثمارات الرقمية، عملهم الدؤوب مع الدول المجاورة على الذكاء الاصطناعي. فالآن تبغى تتطور بشكل سريع. عشان تتطور آمنت بأنه هذه المنظمة تقدر تساعد في تأمين هذه الاستراتيجية وتنفيذ استراتيجيتهم. لو ننظر كمان إلى دولة زي الأردن هي منبع الابتكار. كثير من ريادين الأعمال جايين من الأردن، وكثير من الابتكارات والتقنية الجديدة جاية من الأردن، إلا أن السوق الأردني صغير جدا، فلازم تتوسع، ولازم ريادين الأعمال يتوسعون عشان تكبر هذه الشركات. وإذا كبرت هذه الشركات بترجع إلى مردود للبلد. فكان مهم بالنسبة لها الانضمام لمنظمة زي كذا اللي هي توسع فيها المستخدمين اللي ممكن تنطلق منها ريادة الأعمال. فكل دولة رأت في المنظمة فرص لتحقيق أهدافها الاستراتيجية للنمو واغتنام فرص الاقتصاد الرقمي. فهم 5 دول. نعم. انضمت لهم 2 دولة
في السنة الأولى، فصاروا 7، منها 5 دول خليجية، صح؟ نعم. 5 دول خليجية. الإمارات ليش ما انضمت؟ طبعا الحين إحنا لما بدينا في انضمام الدول بعد ال7 دول ركزنا كثير على إحداث الأثر، وركزنا على تنفيذ الأثر، وركزنا على العمل مع المجتمع الدولي. فصار في تركيز أكثر أنه كيف أثر المنظمة على الدول نقدر ننقلها على شكل عالمي للمنظمات الأخرى، زي العمل مع مجلس التعاون، زي جامعة الدول العربية، منظمة التعاون الإسلامي، وغيرها من المنظمات، الاتحاد الأوروبي، أسيان، الاتحاد الأفريقي. فنظرتنا صارت أنه إحنا نركز الأثر على الدول اللي الآن منضمة، وبعدين ننقل هذه التجارب الناجحة لهذه المنظمات عشان يكبر الأثر. بس يعني وخلال هالفترة انضم بعدها خلال هالفترة دول، وصلت جانا 16. طلبات، بالضبط جتنا طلبات خلال هذه الفترة، جت طلبات الانضمام، فوقفنا على السعي لاستقطاب الدول، وأصبح الآن تجينا طلبات للانضمام. الحمد لله إلى الآن وصلنا إلى 16 دولة من آسيا، أوروبا، وأيضا أفريقيا. أكثر من 10% من سكان الأرض نمثلهم، اللي هي 800 مليون نسمة، و3.5 تريليون بالناتج الإجمالي العالمي. وعندنا طلبات أو يعني دول أبدت الاهتمام في الانضمام. الحين عندنا تقريبا 12 دولة أبدت الاهتمام، في منها دول مجموعة 20، 3 دول أكشلي من مجموعة 20، والحين قاعدين في طور دراسة. حاليا فقط السعودية الجي 20 كونتري اللي نعم. ضمن أعضاء نعم. المنظمة. هل من ضمن 12 دولة الإمارات؟ هل قدمت طلب أنها تنضم؟ لسه لا. لسه. وش تفسيرك؟ يعني تفسيري عادة لها الإمارات لاعب مهم في المنطقة، أكيد. واقتصاد أكيد. مهم، وفي يعني بالمجمل نشوف إنه في مبادرات كثير مشتركة عادة تصير. بالنسبة لي ما فهمت ليش ما شاركت إلى الآن. لا، هي أكيد في لها أسباب كثيرة، إلا أنه طبعا الإمارات كانت داعمة لإطلاق المنظمة في البداية. كان معالي عمر العلمة اللي هو وزير الاقتصاد الرقمي حاضر أول اجتماع في الإطلاق، وكان مبارك للمنظمة. نعمل أيضا مع المختصين الإماراتيين عن طريق مجلس التعاون، فسوينا كثير من الحلقات النقاش والمبادرات عن طريق مجلس التعاون، وكانوا طبعا الإماراتيين منضمين. لكن هذه طبعا قرارات سيادية، وأتوقع هي طريقة الإجراء أو طريقة اتخاذ القرار تأخذ وقت في الإمارات، إلا أنه ما جاء أبدا رفض، وبالعكس دائما مرحبين، ودائما في مصاف الداعمين. ومين اليوم 16 دولة اللي يمثلون المنظمة؟ هذه دائما اختبار علشان أحفظهم. شوف ذاك ولا لا. طبعا نبدأ من باكستان، بنغلاديش، المملكة العربية السعودية، البحرين، الكويت، قطر، عمان، الأردن، أيضا المغرب، غانا، غامبيا، رواندا، نيجيريا، وجيبوتي، ومؤخرا قبرص، وأيضا اليونان. فالدولتين الأوروبية هي قبرص واليونان، والأغلب من منطقة المينا تقريبا. نعم. بس من الدول اللي الآن قاعدين نتكلم، يعني الآن أبدوا اهتمام، في كثير من جنوب أمريكا، وأيضا من آسيا. الدول العظمى في هذا القطاع، في قطاع التقنية، زي أمريكا، ولا الدول اللي هي منبع هذه الشركات عادة المهيمنة، ليش ما شاركت؟ أو هل أصلا أنتم مهتمين بمشاركتهم، ولا يعني وش موقعهم في هالمنظمة؟ طبعا الآن إحنا في طور أبو عبد الرحمن إلى أنه نثبت الأثر أول، ومركزين على الدول الأعضاء، ومركزين على تسريع وتيرة الاقتصاد أو التحول الرقمي، وأيضا ازدهار الاقتصاد الرقمي للدول الأعضاء. فدائما مرحبين بأي طلب لأي دولة للانضمام.
فطبعا احنا نعمل بشكل دؤوب مع الحكومة الأمريكية. أدامك سألت على الأمريكية بشكل أخص، أغلب أكبر الشركات جاية من عندهم يعني. وزارونا كثير، إلا أنه مركزين كثير على الشركات الكبرى الأمريكية، إنهم ينضمون على كأعضاء مراقبين ممكن تخدم الدول الأعضاء. فالآن عندنا أعضاء مراقبين زي IBM، أوراكل، إنفيديا، وغيرها من الشركات العالمية، ليس فقط في أمريكا بل بكل دول العالم اللي منضمة للمنظمة كعضو مراقب. وزي ما قلت، واحدة من الأهداف اللي إحنا نرتكز عليها أنها تكون المنظمة منصة أن نقلل الفجوة التواصل بين القطاع الخاص وبين القطاع العام. وش مفهوم الشركات المراقبة أو الأعضاء المراقبين بما أنك جبت الطاري؟ جميل. الأعضاء المراقبين، طبعا احنا نؤمن أن التحول الرقمي لازم يكون كل البيئة والأقطاب مشاركة عشان نحدث الأثر، وعشان نقدر أن يستفيد جميع القطاعات من بعض. والمحرك الأساسي للاقتصاد الرقمي هو القطاع الخاص. فبالتالي لازم نشركهم في هذه المبادرات، لازم يعرفون أكثر عن التحديات اللي تواجه الدول عشان تساعد في تسريع وتيرة التحول الرقمي. أتذكر لما كانت الأيام وإحنا في مايكروسوفت كان يصعب كثير علينا يعني معرفة إيش هي المشاريع الجديدة في الحكومة، وش محتاجة الحكومة. كانت فقط العلاقة هي أنا أعطي خدمة والحكومة متلقي للخدمة، لكننا نفكر مع بعض أنه كيف نحدث تغيير أو كيف نحدث ابتكارات معينة ما كانت موجودة لأنه ما في منصة. فبالتالي وجود هذا القطاع الخاص جدا مهم في البيئة التشريعية. كم عضو مراقب معاكم؟ الحين وصلنا أكثر من 40 عضو مراقب. نعم. اللي هم كلهم شركات عملاقة في قطاع التقنية. ليس بالضرورة شركات، أيضا القطاع الأكاديمي، القطاع الثالث، أيضا المؤسسات التمويلية زي بنك التنمية الإسلامي، زي البنك الدولي وغيرها من الممولين الماليين، أيضا ريادين الأعمال أيضا لدينا، سواء كانت شركات محلية أو عالمية. مثلا عندنا STC، علم، عمان تل، بنك بوبيان من الكويت، وغيرها من المؤسسات المؤثرة في التحول الرقمي. طبعا هذول الأعضاء المراقبين مهمتهم أنه إشراكهم في العمل التشريعي، في المبادرات، في الابتكارات أزول، خلق الابتكار، وأيضا المهارات، ويساعدون في خلق بيئة تنموية واستثمارية أزول. كمان مهم جدا أن نعكس رأيهم وصوتهم للمشرعين، وفايس فرسا، إن كمان نفس الشيء لازم يسمعون من الحكومات إنه إيش الاحتياجات، إيش الأولويات، عشان يعكسونها في أنظمتهم. منظمة التعاون الرقمي 16 دولة، 40 عضو مراقب من المنظمات الغير حكومية. كم موظف يعمل في المنظمة؟ أنتم بديتوا 3، كم وصلت اليوم؟ جميل. مع العمل هذا الدؤوب كله، إلا أن إلى الآن إحنا 70 موظف. طبعا عدد جميل، إلا أنه مع الإنجازات اللي حصلت فهو فريق عظيم، أنه قادر أنه ينجز ويخدم أكثر من 800 مليون نسمة. فخورة جدا أنه وصلنا إلى 22 جنسية. قبل يومين كان 21 جنسية، اليوم 22 جنسية. اليوم وافقنا على مختصة نيجيرية. كمان جدا فخورة إنه 49% من قادة أو من العاملين في منظمة التعاون الرقمي هم من النساء، وفي جميع الطبقات، سواء كان بالقيادي أو الإداري، وفي جميع الليفلز والطبقات، ومن جميع، واللي يثلج الصدر أبو عبد الرحمن إذا كنت أقدر أعقب عليها، أكيد إنه هذول النساء
ليس سعوديات يعني تركوا أهلهم، اللي ترك أهله واللي استقطب أهله واختاروا الرياض بأنها تكون هي المركز لهم لتأدية الأعمال. يعني هذا شيء جدا عظيم. ولما أحكي معهم اللي من فرنسا، بلجيكا، تونس، مصر، جنسيات مختلفة، وزي ما قلت الحين من نيجيريا. فالآن أصبحت الرياض هي مركز لاستقطاب المنظمات العالمية، وهذه كانت إحدى الركائز لرؤية 2030. فأصبحت الآن ننافس فيها جنيف وفيها نيويورك، اللي كانوا كثير اللي يبغون يشتغلون في المنظمات العالمية يسعون للعمل والسكن في هذه الدول، إلا أنه الحين نشوف أن الرياض أصبحت هي الملجأ لهم. كملتي الآن تقريبا 3 سنوات أو أكثر شوي. نعم. والمنظمة كملت 3 سنوات أو في هذا الحدود. وأكثر شيء يعني أكدتِ عليه أنتِ الفترة الماضية في حديثِك هي الأثر، نركّز على الأثر. تعالي نسولف على الأثر وإيش أهم ما حققته المنظمة في ال3 سنوات الماضية. جميل. طبعا ليش دائما أحكي عن الأثر؟ يعني دائما لازم نذكر أنفسنا على هذا الأثر. لازم نجد المقاييس والمعايير أن نركز على الأثر علشان بالأخير نحصل على المستهدفات اللي إحنا مرتكزين عليها. فلو تسمح لي أنه أحكي عن الأثر مع المستهدفات أو أهداف المنظمة. فلو نشوف الهدف الأول هي نركز على الازدهار في الاقتصاد الرقمي للدول الأعضاء، وهذه نشوفها في شقين أساسيين، اللي هي كيف ممكن أننا نكبر الشركات المحلية للدول، كيف نبني لهم منصة أو سوق تشاركي بين هذول الدول الأعضاء. 800 مليون نسمة مو شيء قليل، وكثير منهم مستهلكين عظيمين، فهي سوق واعد وجميل لأي تطبيق SaaS solution زي ما يقولون، زي جاهز ولا مرسول ولا غيرها من التطبيقات. فكيف ممكن نسهل عليهم هذا التوسع؟ الحين الشركة تاخذ من 12 إلى 18 شهر عشان بس تتوسع إلى دولة واحدة. ليش؟ عشان العوائق، لأنه القوانين الملزمة لهذا التوسع مختلفة من دولة للثانية، فهي عائق. بدل ما نخلي ريادي الأعمال يركز على المنتج ويركز على التقنية، نخليه يروح وراء أوراق وتعقيب وغيرها. فأطلقنا مبادرات. أول شيء قاعدين نشتغل على سياسة موحدة لريادين الأعمال بين الدول. ثاني شيء أطلقنا الجواز الريادي، وهو جواز أنه يسهل على ريادي الأعمال أنه إذا راح على نيجيريا يبغى يشتغل يفتح له حساب بنكي من غير تعاملات أو من غير قوانين. وهذه اتفاقيات دولية طبعا قاعدين نشتغل عليها بين الدول. قدرنا أنه العام الماضي نساعد أكثر من 100 شركة وريادي أعمال بأنهم يتوسعون بين الدول. استقطبنا 65 شركة من الدول الأعضاء إلى الرياض إلى المملكة. ساعدنا 20 دولة للدخول 20 شركة للدخول إلى باكستان. ساعدنا أيضا نفس الشيء أكثر من 17 شركة في المغرب، دخول أيضا لقبرص. فهذا الحراك ساعد على نمو هذه الشركات، وأيضا ساعد على وصول هذه التقنيات إلى هذه الدول، وتنوع، يصير عندك خيارات في التقنية بدل ما كانت محتكرة فقط على شركات معينة. الأطر الثاني لهذا الهدف، طيب، استقطاب الاستثمارات لهذه الدول. كل دولة لديها ميزة تنافسية ولديها شيء قيمة مضافة مختلفة عن أي دولة ثانية، فلازم دائما تكون الاستثمارات مركزة على هالقيمة المضافة. فحبينا أننا نساعد الدول على التركيز على هذه القيمة المضافة، فنروح لكل دولة ونساعد على نساعدهم على كيف خلق بيئة استثمارية تنافسية في القطاع الرقمي. فعملنا مع باكستان، مع رواندا، الآن قاعدين نعمل مع عمان ومع قبرص إلى كيف نهيئ بيئة تنافسية، سواء كان بالتشريعات ونقترح عليهم التشريعات المناسبة، أو أيضا إيش هي الباكجز والإنسنتيفز اللي يعرضونها على الشركات. وما نوقف لهذا الحد، نفتح المجال للمراقبين،
للمنظمة بأنهم يحصلون على يكون لهم الأولوية للحصول على هذه الاستثمارات أو الفرص الاستثمارية. هذا بالنسبة للهدف الأول، وبعض من الأمثلة على إيش عملنا في هذا الإطار. بالنسبة لي الهدف الثاني، قبل ما نجي الهدف الثاني، آسف، في الهدف الأول هل في أمثلة محددة لأثر اقتصادي فعلا قاعد يصير من خلال المنظمة؟ صحيح. في طبعا زي ما قلنا لموضوع الديجيتال FDI اللي هو استقطاب الاستثمارات الأجنبية المباشرة، عملنا بشكل دؤوب مع باكستان بأول شيء تصنيف إيش هي، وين الفرص الاستثمارية، وين مفروض أنه باكستان تركز عليه بالاستثمار، وعملنا هذا الاستقطاب للمستثمرين لباكستان. مثل مين ساعد، مين استثمر في باكستان من خلالكم؟ في شركات، طبعا في شركة أبراج اتصالات كانت مغربية ساعدناها، في شركات سعودية زي عزم، زي يونيفونيك، كلها ساعدناها للدخول لباكستان. في شركات مالية زي ثواني في عمان أيضا شاركناها في دخول، يعني ساعدنا في دخولها لباكستان. وش كانت الفرصة؟ أنت قلتي أنتم تساعدون الدول بأنهم يعرفون وش نقطة القوة أو الميزة التنافسية. نعم. فوش كانت الميزة التنافسية لباكستان؟ كان في ثلاث ميزات تنافسية، اللي هي التطبيقات، البرمجة، دائما الأوفشور أو تصدير التطبيقات، فهي بيئة خصبة لأي شركة محتاجة مكتب تقني بالضبط في الخارج. في الخارج بالضبط. ثانياً عندهم أعمال أو عمل دؤوب في البنية التحتية. طبعاً باكستان طبيعتها صحراوية وجبلية، فصعب كثير الحفر علشان الاتصال، فكانت دائماً تسعى إلى شركات تستثمر في الأبراج، فساعدناها من هذه الناحية. أيضا في عندها الزراعة التقنية أو التقنية في الزراعة اللي هي أجريتك، كبيرة جدا في باكستان لأنها دولة زراعية ولديها موارد زراعية كبيرة. وهنا كانت أتذكر شركة من نيجيريا ساعدنا. هذه قصة ذكرتني فيها، لها أثر جدا جميل. هذا ريادي أعمال نيجيري قابلناه في واحدة من لما استقطبنا 35 شركة للسعودية، وقابلنا هذا النيجيري، وكان من المرشحين من الدولة بأنه يصير في المبادرة. حكينا معه، عمله جدا بسيط، عنده عبارة عن تراكتورز وعبارة عن أدوات ري، وهذه الآلات جدا غالية وصعبة كثير على المزارعين، وخصوصاً في الاقتصادات النامية زي نيجيريا، بنغلاديش، باكستان، بأنها تقدر المزارعين يستثمرون في آلات زي كذا. فعمل تطبيق زي أوبر بس لهذه الآلات، بحيث أنه يقدر يساعد على أنها تستخدم في لأكثر من مزرعة وتستغل بشكل أكبر. يعني ما كان عنده أوجه للتوسع، ما كان عنده إمكانية للتوسع أكثر من المدن اللي كان يشتغل فيها في نيجيريا. طبعاً بمساعدتنا له قدر أنه يتوسع إلى باكستان، وأيضاً يتوسع، والآن هو في طور التوسع إلى بنغلاديش، وقدرنا أيضاً نساعده في المغرب. كنا في زيارة يعني هذه قصة ليش أقولها، لأنه أنت تعمل كل يوم مع حكومات، مع رؤساء دول، مع وزراء خارجية ووزراء اتصالات تقنية المعلومات، ما تلتمس الأثر على الأرض. لكن لما تروح إلى محافل زي مثلا جايتكس في المغرب، لما جينا وجاء هذا الريادي الأعمال عشان يعني يسلم علينا، كان يبكي ويقول يعني شكر لمنظمة التعاون الرقمي إنها ساعدتني بإني فتحت 16 بيت، وإني قدرت أوظف أكثر من 60 شاب في نيجيريا. فهذا
أثر الواحد يلمسه في حياة الناس، فإنه كيف إنه هذا العمل على المستوى الحكومي قدرنا أننا نلمسه على الأرض. وهذه كلها شواهد وأمثلة على الهدف الأول اللي هو تنمية الاقتصاد الرقمي نعم. للدول الأعضاء. فأنتم تنمون التعاون بين الدول نفسها وتنمون الفرص لكل دولة فإنها تعظم مكاسبها من الاقتصاد الرقمي. صحيح. الهدف الثاني وكمان إذا سمحت لي أبو عبد الرحمن نركز كمان على التشريعات العالمية للاقتصاد الرقمي، زي مثلا التجارة الرقمية، زي مثلا الضرائب، استحداث نماذج أعمال جديدة زي التخصيص لتمويل مشاريع البنية التحتية. فهذه كلها من الهدف الأول. عظيم. الهدف الثاني تسريع التحول الرقمي لهذه الدول. وإيش أفضل طريقة لتسريع التحول الرقمي؟ عن طريق تبادل التجارب الناجحة ومد الجسور بين هذه الدول لتتعلم من بعضها البعض. فأطلقنا مبادرة طبعا كانت بالتعاون مع حكومة المملكة العربية السعودية اسمها إمباكت. هذه المبادرة هي عبارة عن منصة عليه فقط الدول الأعضاء اللي ممكن أنها تحصل على الأكسس أو الدخول لهذه المنصة. فيها إيش التجارب الناجحة واللي مقترحة من منظمة التعاون الرقمي في السياسات، في الحوكمة، في التشريعات لجميع التقنيات الناشئة مجمعة من جميع الدول الأعضاء. أيضا فيها تطبيقات وفيها إمكانية التواصل مع الشركات اللي تعطي هذه التطبيقات. وما وقفنا لهذا الحد، كمان أيضا نربط بالمؤسسات المالية اللي ممكن تساعد على التمويل. فمثلا على سبيل المثال عندنا على هذه المنصة ابشر من التطبيقات الناجحة للمملكة العربية السعودية في الهوية الرقمية. والهوية الرقمية هي أساس أي تعامل أو حكومة رقمية. كانت مملكة المغرب يعني من خلال هذه المنصة عندها الرغبة في التواصل أو الحصول على هذا النموذج التطبيق. فقدرنا نوصلهم مع شركة علم اللي هي المنتج أو المطور لهذا التطبيق، وكمان وصلناهم مع البنك الدولي عشان يمول عملية التطوير هذا. نعم. والأولوية كانت لعلم بما أنها عضو مراقب أو صحيح، يعني ضمن أيضا الأعضاء في المنظمة. صحيح. وأيضا من التطبيقات الناجحة والتجارب الناجحة للمملكة في الهوية الرقمية. طبعا في شمولية كاملة، فإحنا طبعا الهوية الرقمية الناجحة شفنا في كل الممارسات في كل الدول الأعضاء. فمثلا زي تطبيقات اللي في أيام كورونا أو أيام الجائحة كان في تطبيقات كمان عملناها أو وفرناها عن طريق هذه المنصة، زي مجتمع واعي من البحرين، سهل من الكويت، توكلنا من المملكة العربية السعودية. وهي فقط إنها منصة تعرض جميع النماذج الناجحة في الدول الأعضاء وتربطها بالمطورين. هنا أتخيل بنلاقي أشياء كثيرة مثيرة ومفاجآت يعني مهب بسيطة. فودي بس أخذ مثال واحد على مبادرة أو تطبيق أو منصة حكومية يعني أذهلتك غير المنصات اللي موجودة في الخليج، لأن الخليج يمكن إحنا نسمع عنها ونعرفها. ودي أسمع عن حل تقني أو حل رقمي مارسته واحدة من الحكومات وموجودة اليوم في المنصة. جميل. يمكن ليس تطبيق قد ما هو مفهوم ونموذج الآن حنعممه وأطلقناه طبعا في الجمعية العمومية السابقة واللي تقودها مملكة البحرين، اللي هي السفارات أو سفارات البيانات. هو مفهوم قامت بإنشاء البحرين، أنه الآن أصبح فيك دول قادرة مادياً إنها تقوم باستقطاب حوسبات سحابية، وأيضاً إنشاء أو الاستثمار في بنية تحتية للخوادم البيانات. فبالتالي طيب، وهذه القصة الحوسبة السحابية ليس بالضرورة فقط تخدم الدولة، بل ممكن إنها تخدم دول أخرى غير قادرة على الاستثمار في هذه البنية التحتية، أو إنه
من الأولوية أنها تستثمر البنية التحتية في أشياء أخرى زي الاتصال، زي الإنترنت وغيرها. فبالتالي ممكن أن نأمن مفهوم جديد وهي السفارات الخاصة بالبيانات، بحيث أن ممكن دولة تستضيف بياناتها في دولة أخرى مع السيادة والخصوصية للدولة نفسها. يعني عشان نبسطها سوي أنا حي سفارات نعم كله عبارة عن كل مبنى عبارة عن هذه حوسبة سحابية لدولة إكس وهذه حوسبة سحابية لدولة واي، لأنه أنا بالنسبة لي أقدر أستثمر في هالشيء. هم بالنسبة لهم حيستأجرون الخدمة ويدفعون مقابلها، صحيح. لأنه ما يقدرون يتحملون تكلفة البنية التحتية بالكامل. صحيح. بدون ما أحتاج أنا يا المستثمر إني أروح أبنيها في دولتهم نفسهم. صحيح. هذا هو المفهوم صح؟ صحيح. أوكي. فتبنينا هذا المفهوم من البحرين. هو بدأ من البحرين؟ نعم من البحرين، والآن عملنا وأضفنا عليها، والآن بتصير مبادرة على مستوى الدول الأعضاء. جميل. هذا هو الهدف الثاني اللي هو مشاركة التجارب في التحول الرقمي. وطبعا يدخل اللي هي طبعا المهارات الرقمية، ويعني أطلقنا بعض من المبادرات للمهارات الرقمية وللتقليل من تسرب المهارات من الدول الأعضاء، ونبغى نخلق الفرص لهذه المواهب علشان ما تتسرب، ونقدر نستفيد من هذه القدرات. الهدف الثالث، وهذا ياخذني للهدف الثالث وهو الهدف أكثر اجتماعي، التركيز على المرأة والشباب. كيف أنه نحول المرأة والشباب من مستخدمين للتقنية إلى صانعين للتقنية. يخيفني كثير لما أقرأ تقارير أنه ب2030 350 مليون امرأة ما راح يكون عندها اتصال للإنترنت أو ما راح تقدر تستخدم الإنترنت. هذا بحد ذاته خسارة عظيمة اقتصادية وأيضا اجتماعية. بينما تقارير ثانية تقول لو شاركنا المرأة في الاقتصاد الرقمي بحلول 2030 حيتم إضافة 580 مليار دولار للاقتصاد العالمي بمشاركة المرأة. فمن هذا المنطلق قعدنا ندرس هذا الموضوع، وكيف ممكن أننا نأمن البنية التحتية للشباب وأيضا للنساء، وكيف ممكن نطلق مبادرات تساعد على تحفيز خصوصا المرأة بالاشتراك. ليش خصوصا المرأة؟ زي ما قلت هذه أرقام مخيفة أبو عبد الرحمن. بس أقصد ليش 350 مليون امرأة ما عندهم نعم. اتصال بالإنترنت؟ عادة هو البيت واحد، إذا المرأة ما عندها اتصال فالرجل أيضا ما عنده اتصال. ليش مركزين على موضوع المرأة؟ لأنه أيضا كمان ندخل في موضوع الوعي الاجتماعي أيضا. الرجل في أغلب المجتمعات، ونحن نحكي عن الدول الناشئة، دول الجنوب، ما يكون عندها. دول الجنوب مقصود فيها دول جنوب خط الاستواء. نعم. أوكي. هذه الدول أغلبها طبعا نحن نعرف أن الرجل هو اللي يتعامل، مثلا هو اللي يؤدي المعاملات الحكومية، مثلا هو اللي المعاملات المالية، هو اللي عنده أكسس على البنوك وعلى على الحكومة، فهو اللي يستخدم الإنترنت بالغالب. فتكون المرأة ما عندها أي شغف أو أي إنها اهتمام يعني للدخول أو الاستخدام الإنترنت. بنفس الوقت إحنا ننظر إلى دول، وهذه بعض من كمان الأمثلة على أنه ليس فقط المهم أن تكون الدولة متصلة. في كثير من الدول متصلة لكن غير قادرة على استخدام الإنترنت، لأن متوسط دخل الفرد جدا قليل، أنه ما يقدر حتى يأمن لنفسه تليفون. فبالتالي في البيت ما يقدر يأمن أكثر من تليفون واحد، فيكون فقط مع الرجل هو التليفون. فبالتالي المرأة ما يكون عندها القدرة على استخدام الإنترنت. وهنا عندكم أنتم مثال برضو على نفس هالسياق. نعم. بين دول الأعضاء ساعدتوا في صحيح. الربط. وهذا ما يبين لك أنه الميزة التنافسية وقوة دولة ممكن تكون تملأ فجوة في دولة أخرى. على سبيل المثال زرنا سلطنة عمان وانبهرت بالطاقات العمانية العظيمة في الصناعة. لقيت أنهم شعب صانع، شعب حرفة،
زرنا واحدة من الشركات وهي شركة عنصر، ولقينا إنه شباب عمانيين يصنعون تليفونات، تابلتس، لابتوبس بأسعار متوسطة، لمتوسطين الدخل. فأثار كثير اهتمامي. وزرنا كمان ميكر سبيس أيضا معمل، لقينا فيه لقينا شباب عماني هم اللي قائمين وصنعوا البافيليون العماني في أكسبو دبي، وكانوا مستخدمين التقنية. كمان نفس الشيء. وأتذكر وأنا قاعدة أدور في شباب عماني قالوا لي تعالي بنوريك ال 3D printer. قلت يا حد يعني 3D printer؟ قال لا إحنا صنعنا ال 3D printer. فلقيت إنهم شعب صانع وحرفة في التقنية. صرنا رواندا وأذهلت بالبنية التحتية الرواندية. طبعا زي ما أنت عارف هم مروا في مرحلة حرب أهلية عظيمة، طلعوا منها، استثمروا في البنية التحتية الرقمية، وأصبحت رواندا هي إستونيا أفريقيا، 98% متصلة. متوفر الشبكة في 98% من البلد. 98%. جميع الخدمات الحكومية رقمية. أي ممارسات رقمية جديدة تبغى تختبرها روح اختبرها في رواندا. وعندها مرونة في موضوع التشريعات، موضوع القوانين، استقطاب الشركات. يعني دولة حيوية في الاقتصاد الرقمي بشكل جدا عظيم. إلا أنه فقط الشعب الرواندي 13% فقط يستخدم الإنترنت. زرت واحدة من الانكيوبيترز، المسرعات الأعمال، وكنت أحكي مع الشباب وأقول لهم وش تتمنى، وش احتياجك، وش التحدي. واحد منهم قال أنا بس أبغى إنترنت في البيت، إني أنا أقعد هنا إلى الساعة 5 العصر في المسرعة، بعدها أروح البيت ما أقدر أشتغل، أنا بس أبغى أخلص شغلي. فذهلت من إذا هذا الشبكة الموضوع. واصلة ليش ما عنده إنترنت في بيته؟ ليش؟ لأن متوسط دخل الفرد للرواندي $800 في الشهر. وين يقدر يشتري جهاز أو يتعدد كمان بالأجهزة؟ إذا مو تليفون كمان لابتوب، فلازم حتى يتم في الاختيار. فشفنا أنه هذه فجوة. طيب هي دولة متصلة لكن شعبها مو قاعد يستفيد من الخدمة، غالية، وأيضا الأجهزة غير متوفرة وغالية. فلقينا أنه في شركة في سلطنة عمان ممكن إنها تخدم وتملى هذه الفجوة. فوصلنا الشركة بالحكومة الرواندية، والآن بينهم هذه الاتفاقيات يصير بير بريسكريبشن سبسكريبشن وسوان. لكن هنا خلقت فرصة لهذه الشركة العمانية بأنها تكبر وتدعم الاقتصاد العالمي لبلد وتحل مشكلة. فهذه عضو نعم. أعطيتها فرصة، وهذا عضو حلت له مشكلة. بالضبط. وهذا من أثر المثال جيد على هدفكم الأول، صحيح. موضوع الاقتصاد الرقمي. بس الآن نرجع للهدف الثالث. أنا آسف طلعت فيه لكن لأن القصة جميلة. نرجع للهدف الثالث، تمكين المرأة والشباب والأثر الاجتماعي. وش أهم ما تحقق فيها؟ والله قاعدين الحين نشتغل على كذا مبادرة. طبعا قاعدين ننظر إلى الآن السياسات والتشريعات اللي هي تدعم طبعا الأخلاقيات والأخلاقيات في التقنية الحديثة والمتطورة. قاعدين ننظر إلى الحقوق التقنية. الآن إذا شريت أنت أرض على أرض الواقع، القوانين اللي تنفذ هي نفسها في العالم الافتراضي أو لا. وأيضا موضوع التنمر، موضوع الايدنتيتي ثيفت، سرقة الهوية. فقاعدين ننظر في هذا الموضوع ونشتغل مع دول رائدة في هذا الموضوع زي أسبانيا، زي البرتغال، وأيضا الأمم المتحدة وهيئة حقوق الإنسان في هذا السياق. سياق آخر قاعدين نشوف مبادرات اللي هي البنية التحتية، كيف ممكن نوفر الاتصال، كيف ممكن نوفر الخدمة المعقولة اللي بالسعر، وكمان نفس الشيء نخدم بالأجهزة. آخر شيء اللي هي المبادرات كيف ننقلهم من مستخدمين إلى صانعين. طبعا هذه جت المبادرة من قصة
كمان كان لها أثر في بلورة هذه المبادرة. التقينا مع أرملة في مدينة الطايف، كان لها 6 أطفال، وكان بيتها وراها أو مزرعة ورد طايفي، وكانت عايشة على منتجات معينة هي تنتجها من الورد الطايفي، عطور، زيوت، وغيرها من المنتجات، وكانت تبيع فقط على مجتمعها وأيضا في بعض من المعارض. فكانت أتذكر شافتني وقالت لي قالوا أنتِ ديما اليحيى؟ قلت لي قالوا لي إنك تعرفين الكمبيوترات. فقلت لها أبدا، سمي كيف نقدر نخدمك. قالوا إنه الحين عن طريق الكمبيوتر إني أقدر أبيع. فجينا فكرنا إنه ليس فقط مهم إننا نساعد في خلق متجر إلكتروني، لا، لازم توعية في كل سلسلة الإمداد الخاصة بالتجارة الإلكترونية. فأخذناها خطوة خطوة، دربناها على استخدام طبعا الإنترنت واستخدام الحوسبة السحابية. أيضا دربناها على كيف ممكن بوابات الدفع بالضبط، وكيف سلاسل الإمداد، وكيف الدليفري والتوصيل، وكيف ممكن أنها تحسب المردود المالي، وكيف أنه التسويق، وكيف ممكن أنها تصلح من تصاميم. فكانت عملية جدا متكاملة. بعدها بفترة، وليكن سنة كاملة، ما شاء الله، الآن وظفت 60 مرأة أخرى، قدرت إنها توصل لأكثر من 90 منطقة في العالم، ما شاء الله، وما شاء الله مردودها السنوي من 4 إلى 5 مليون ريال. الله يزيد. فمن هذه القصة شوف العظمة في إنه فقط إعطاء الأكسس أو الاتصال بالإنترنت. فمن هذه القصة أطلقنا مبادرة وي إليفيت، وكيف ندعم المرأة ريادية الأعمال، وأيضا أصحاب المتاجر وأصحاب البزنسز عموما بالانتقال إلى العالم الرقمي وتمكينهم بالأدوات الرقمية. أطلقنا هذه المبادرة في رواندا، أيضا في البحرين، وفي عمان، وفي السعودية. إلى الآن وصلنا إلى 150 رائدة أعمال، وإن شاء الله أهدافنا 50,000 بإذن الله. هذا كان الهدف الثالث اللي هو تمكين المرأة وريادي الأعمال من فرص عادة في الاقتصاد الرقمي. هدفكم الرابع هو خلق منصة تشاركية مع القطاع الخاص. نعم. وش أهم ما تحقق في الهدف؟ طبعا أنا أشوف أنه هذا من أهم وهذا اللي يميز منظمة التعاون الرقمي عن أي منظمة عالمية، وهي إشراك القطاع الخاص. زي ما قلنا أنه في مشكلة في التواصل بين القطاع العام والقطاع الخاص، وهدفنا أنه سد هذه الفجوة. طبعا الحمد لله قدرنا أنه نحقق نتائج جدا عظيمة، بأنه نزيد الكفاءة بالموارد، وأبعلمك كيف دقة باتخاذ القرار، لأنه صارت البيانات أكثر وضوح، وصارت في accessible. أيضا صار الوصول إلى اللي يحتاجه المواطن، وفهم إيش اللي يحتاج المواطن ويحتاج المستخدم صار بشكل أفضل. استجابة للمواطنين وأيضا المستخدمين صار أسهل. وكيف؟ لأنه عرفنا وحللنا احتياج الحكومات، بحيث أنه أطلقنا مرصد، وهذا المرصد هو مرصد النضج في الاقتصاد الرقمي، بحيث يبين وين الفجوات بين هذه الدول. طبعا احنا نعرف أنه 16 دولة ليس كلها بمستوى واحد، ففي كثير تفاوت في النضج بين هذه الدول، وحتى أصلا مفهوم النضج غير متساوي بين هذه الدول. فأول شيء حددنا المفاهيم معينة وش مقصودنا بالنضج في الاقتصاد الرقمي، وإيش هي الأساسيات والأولويات، ثم ننظر إلى what is the nice to have، يعني اللي أقل أولوية. لأنه رحنا الكثير من الدول ما شاء الله جدا متقدمين في سياسات وتشريعات زي الكريبتو كورنسي، لكن 20% فقط متصلين، فالأولويات ما كانت تحقق أهداف التنمية في الاقتصاد الرقمي.
فهذا المرصد بين هذه الفجوة، فصار عندنا بيانات. طيب الآن القطاع الخاص دائما يبحث عن هذا البيان عشان يقدر يسد الفجوة، فصرنا نروح للقطاع الخاص ونبين لهم وين هي الفجوة وين الأوبورتونيتيز. فهذه كذا قللنا الوقت وزدنا الكفاءة في التعامل القطاع الخاص مع القطاع العام. أطلقنا أيضا مبادرة اللي هي Digital Space Accelerators، مسرعات البيئة الرقمية. الهدف منها هي خلق المبادرات والاتجاهات في مواضيع مختلفة. طبعا ركزنا على 6 مواضيع العام الماضي، منها اللي هي المرأة في قطاع الاتصالات وتقنية المعلومات، الضرائب والتجارة الرقمية، نماذج جديدة للتمويل، تريبل بي اللي هي أو أيضا التخصيص، ال AI واستخدامات الذكاء الاصطناعي. ركزنا على المهارات وكيف ممكن أن نطور المهارات لوظائف المستقبل بشكل جدا سريع. وكانت آخر أيضا موضوع اللي هي الحقوق الرقمية والملكية الفكرية. فرحنا وعملنا اللي هي ورش عمل في وطبعا كانت هذه الورش العمل لازم فيها المراقبين وأيضا الحكومات تكون على طاولة واحدة، نناقش هذه المواضيع، كل يطرح أفكاره، بعدين تبلور إلى يا مبادرة يا أولوية يا إطار. يعني كثير الحين طلعنا باتفاقيتين تجارية بين الدول الأعضاء، كلها من هذه الحلقات النقاش اللي يصير فيها القطاع الخاص مع القطاع العام وأيضا القطاع الثالث. رحنا يعني العام الماضي رحنا ل5 قارات، كنا في بانكوك، في كيغالي، في بروسلز، في تشيلي، في نيويورك. هذه السنة تونا بادين لكن كنا في جوهانسبرغ، لا مو كيب تاون. رحنا الكيب تاون السعودية مع مجلس التعاون الخليجي وأيضا لجنيف، ونحشد كل هذه الآراء اللي تكون فيها القطاع الخاص محور جدا فعال ومهم، وبعدين نطرح هذه التصورات في الجمعية العمومية للدول الأعضاء ويتم الموافقة عليها، زي ما حصل في المنامة من كم أسبوع. كان في 3 جمعية عمومية وطرحت جميع أفكار القطاع الخاص، وكانت من بينها اللي هي طبعا لما جت فكرة اللي هي سفارة البيانات طرحت على القطاع الخاص لأخذ المرئيات منهم، وأيضا هم حيشاركون في التنفيذ لهذه المبادرة. كل اللي فاتوا مع عبد العزيز مهم وأثره جيد، بس ما أعتقد أن هذا أهم دور المنظمات. هذه المنظمات، هذه التكتلات عادة قيمتها ووزنها الثقيل هو في تمثيل مصلحة الأعضاء ومواجهة أي تشريعات قد تعود بالضرر على هذه الأعضاء ولا على أوسع من هذه الدائرة، لأنه كل واحدة منفردة ما حتقدر تؤثر، بس 16 صوت يكون الوزن مختلف. هل في أي دور مارسته المنظمة الفترة الماضية من هذا النوع؟ صحيح، يعني أتفق معك أنه هذا التكتل يساعد على أنه يكون عندك كرسي على الطاولة ويكون عندك صوت. فبعطيك مثال بسيط، أنه مثلا أشباه الموصلات. الحين الفاليو تشين لأشباه الموصلات مواد خام، تصميم، صناعة، وأيضا ديستريبيوشن. طيب أنت وين ميزتك التنافسية من هذه السلسلة؟ ما في ميزة تنافسية، ما لك مكان على الطاولة. فالحين مع الشح في العرض في أشباه الموصلات، تعطي كثير من الدول اللي هي مسيطرة على القطاع الخاص اللي تنتج هذه أشباه الموصلات بأنها حتى تتحكم بأنه وين تنباع في أشباه الموصلات. فإحنا شفنا من فترة أنه واحدة من الدول منعت شركة خاصة مدرجة في سوق الأسهم على أنها تبيع للشرق الأوسط. فإذا أنت ما عندك seat on the table أو يعني مقعد على الطاولة، ما تقدر أنك يكون لك صوت أو يكون لك وجهة نظر في هذا الموضوع. وأمثلة كثير منها حتى في منصات التواصل الاجتماعي وغيره. طبعا بالنسبة للمنظمة جدا مهم أنه في كل ما نعمله أن ننظر إلى مصلحة الدول الأعضاء.
سواء كان يعني سواء كان تطبيق المبادرة، قبلها في تشريعات، وقبلها في الموقف العام يعني في المجتمع الدولي. في مثال بسيط قمنا فيه قريبا، وهي الضرائب. في موضوع الضرائب طبعا الآن أصبح ينظر إلى التجارة عموما، كانت سهل أنك تحسب لأنها هي سلع، والسلعة يتم تبادلها تجاريا وتدخل في الاقتصاد وهكذا. الآن أصبح في تجارة جديدة، تجارة بيانات، تجارة خدمات، والتعامل معها مختلف تماما. فمجموعة 20 كانت تناقش هذا الموضوع، إنه كيف ممكن احتسابها وكيف أفضل طرق لاحتسابها. طبعا مجموعة 7 اجتمعوا في غرفة مغلقة، قرروا على الأطر اللي كيف مفروض يصير فيه هذا الضريبة الرقمية، وعينت الOECD كمنظمة عالمية بأنها تقوم بوضع السياسات والتشريعات على مستوى عالمي. طيب هل دولنا واحدة كانت من ضمن هذول المجموعة 7؟ فطلعت التشريعات وطلعت الأطر إنه كيف ممكن احتسابها. جينا كمنظمة ودرسنا هذا الموضوع. طبعا هم اللي طلعوه هم الدول ال7 الكبرى. نعم، الOECD أو منظمة الOECD، أكبر 7 اقتصادات. نعم، هم اللي كلفوا هالمنظمة، وهي نعم، اللي طلعت هالأطر التشريعية للضريبة الرقمية. صحيح. وطلعوا إنه استفتاء تام لكل الدول إنه تعطي آرائها في هذه التشريعات. إلا أنه كثير من الدول اللي إحنا نمثلها ما عندها المعلومة، ما عندها الدراية والمعرفة بهل هذه التشريعات من صالحها ولا من غير صالحها. فالعمل اللي قمنا فيه، والحمد لله احنا عندنا مختصين، يعني من أبرز المختصين في الضرائب الرقمية منسوبين للمنظمة، عملنا دراسة كاملة ولقينا إنها ما هي من صالح كثير من الدول الأعضاء اللي احنا نمثلها، بل مجحفة في حقها. وأخذنا أخذنا خطوات دؤوبة، بأنه أول شيء لازم أن نرفع وعي الدول بهذه التشريعات. بس أنا ما فهمت وش مشكلة التشريعات هذه. ممتاز. الحين هي طبعا بشكل مبسط، نبغى نبسطها. بشكل مبسط في عندك اتجاهين أو two pillars، يعني أساسين لركيزة أو ركيزتين لهذا القانون. الركيزة الأولى تقول إنه يتم وضع الضرائب على تصنيفات معينة للشركات، وصنفوا تقريبا 2100 شركة، هذا في البداية. بعدين نزل إلى 70 شركة. طيب هذه الشركات ليس بالضرورة إنها تكون شركات لديها مكاتب في هذه الدول، فبالتالي ما تشوف هذه الضريبة. ثاني شيء اللي هي الركيزة، اللي هي وضع سقف للضريبة إنه 15%، بغض النظر، يعني سقف أدنى إنه 15% بغض النظر. طيب هذه حتأثر كثير على الاستثمارات. فمثلا دولة من دول الخليج ما عندها ضرائب للمستثمرين، فهي زيرو ضريبة، وهذه ميزة تنافسية لهذه الدولة عشان تستقطب أكبر عدد من الحوسبة السحابية، خلينا نقول. طيب هذه الحوسبة السحابية مع هذا القانون حيفرض عليها 15%، حيفرض. فبالتالي الحين جت الآن هذه الشركة تقول طيب أنا ليش أجل جاية لهذه الدولة؟ أروح في دولة ثانية إذا أنا دافعة. فإيش صارت الميزة التنافسية؟ فخسرت هذه الدولة هذا الاستثمار. أيضا إنه التعاملات، يعني مثلا على سبيل المثال يوتيوب دول كثير، خصوصا اللي هي تم يعني لديها سكان، يعني زي مثلا باكستان 200 مليون نسمة مثلا، أو دول الخليج استهلاكها لليوتيوب جدا عظيم، هي الأعلى عالميا للاستهلاك، إلا أنها ما فيها قوانين ضريبية. لكن لو كان فيها قوانين ضريبية، في سقف للضريبة، إذا عدى السقف معين لهذه الضريبة، فالضريبة تروح للدولة الأم للشركة، فبالتالي ما تشوفها. طيب إحنا اللي مستخدمين
إحنا اللي قاعدين نستخدم هذا التطبيق، إحنا اللي كبرنا الشركة، فكيف إحنا ما نشوف هذه الضريبة؟ بس عشان أفهمها يعني إيه؟ لو افترضنا أنه الاشتراك في اليوتيوب عليه ضريبة، نعم. أنا كسعودي اشتركت في اليوتيوب من السعودية وقاعد استخدم إنترنت السعودية وعليه ضريبة، الضريبة هذه يروح جزء منها للحكومة المحلية إلى سقف معين، وما زاد عن السقف هذا يروح للدولة الأم. نعم. وش دخلها؟ تصير جوجل تدفعها للدولة الأم. طبعا هي جوجل اللي تدفع الضريبة للمملكة، أي. وتدفع سواء كان اللي السقف معين تدفعه للمملكة، وسقف إذا وصل هذا السقف الباقي تدفعه للدولة الأم. فهي ضريبة الشركات تدفعها للدول. نعم. نعم. بس بدل ما تدفعها للسعودية، جوجل بتدفعها بالضبط. لأمريكا. بالضبط. يا ساتر، ليش؟ وش علاقتهم؟ هذا هو التشريع، هذا اللي هو طرحه كتشريع. ليش؟ لأنه هم قاعدين ينظرون للشركة، ما ينظرون لمصلحة الدولة. وأغلب هذه الشركات طبعا أمريكية. الكبرى موجودة في يعني الدول عالمية. السبعة. نعم. فما هي موجودة في طبعا في لها شق إيجابي وشق سلبي طبعا، لكن فيها خسارة كبيرة. يعني هذه بعض من الضرائب اللي ذكرناها قبل شوي، 480 مليار اللي خسارة سنويا للدول من الضرائب. يعني ما تحصل على هذه الضرائب وتحتاجها، زي مثلا نيجيريا، زي مثلا باكستان، بنغلاديش، غيرها من الدول. فاللي عملناه أول شيء رفعنا الوعي لهذه الدول. عملنا حلقات نقاش وتدريب مكثف لموظفين في وزارات المالية، اجتمعنا مع وزراء المالية للدول، مع المسؤولين في وزارات المالية والمسؤولين في المختصين في الضرائب الرقمية. أيضاً أعطيناهم اللي هم المقترحات، إن أنت كدولة هذا المقترح اللي مفروض إنه تردون على الأويس أو على في هذا الأطر وهذا الموضوع. أيضاً اقترحنا إيش النظام اللي مفروض الدول الأعضاء داخلياً في منظمة التعاون الرقمي مفروض إنه هذا الموقف اللي مفروض يتخذونه. أيضاً عملنا مع كيف ممكن نغيره. يعني طيب إحنا خلاص هيئنا كل دولة بأنها تعرف كيف تتعامل مع هذا التشريعات. طب إحنا كيف نقدر نغيره تكون من صالح دولنا؟ فعملنا مع ولقينا قبول كبير جدا من نيجيريا، لأنه نيجيريا كانت ضد هذه التشريعات وكانت قائمة كثير على الضرائب. فكونت حشد نيجيريا مع الدول الأفريقية وأيضا الاتحاد الأفريقي، وتم التواصل مع الأمم المتحدة، وبينا لهم قديش أنه هذه الضرائب لا تخدم دول الجنوب، لا تخدم الدول النامية واللي هي الآن في طور النمو، ولازم يتم تغييرها والنظر فيها. طبعا بعد 60 سنة من شن التشريعات الضريبية في الOECD، تم انتقال التشريعات للأمم المتحدة بتصويت أكثر من 130 دولة على أنه يتم انتقال التشريع. والآن أصبح فيه كواليشن معين أو مجموعة للDCO لمنظمة التعاون الرقمي في الأمم المتحدة لسن التشريعات الجديدة، وبالتالي صار لنا مقعد على الطاولة ونمثل فيها الدول الأعضاء ونتأكد بأنه مصالح دولنا يعني ينظر فيها وأنه صوت دولنا توصل. هذا مثال. القانون كيف؟ وأخبار القانون لسه الحين في طور الإنشاء. طبعا طلعوا أطر تنظيمي لسه أولي، لكن لسه الحين في هذه السنة طبعا حيخلص. يعني النسخة السابقة بشكلها السابق اللي يخدم بعض منها تعدل. أوكي. نعم، بعض منها تعدل. طبعا الركيزة الأولى حتمية شكله، اللي هي 70 شركة فقط هي اللي حيتم أخذ الضرائب عليها، لكن اللي هي الركيزة الثانية هي اللي الحين سايرة النقاش فيها. طبعا ماني خبيرة ضرائب، لكن هذا اللي يعني بشكل مختصر أنه كيف تأثير المنظمة الآن. في أمثلة أخرى ودي أتطرق لها، زي مثلا اللي هي منصات التواصل الاجتماعي. منصات التواصل الاجتماعي مهما كان في كثير من المحتوى المغلوط
وكثير من المحتوى الغير موائم للحضارات والثقافات اللي إحنا نمثلها كمنظمة التعاون الرقمي. فأطلقنا مبادرة، وكان طبعا هذا الموضوع على أولويات دولة الكويت، وكانت هي اللي طلبت actually من المنظمة بالبحث في هذا الموضوع. فتم البحث في الموضوع، تم وضع أسس إلى كيف ممكن أنه نشوف أخلاقيات منصات التواصل الاجتماعي، كيف ممكن العمل مع القطاع الخاص لاحترام الثقافات والحضارات. فعملنا على مبادرات، واحدة من هذه المبادرات أن يكون في مجلس، يمكن أمثلها زي حيكون في مجلس لاستقطاب القطاع الخاص بأن يتباحث مع الحكومات، زي مثلا الكونغرس الأمريكي لكن أخف حدة ويكون عمل تشاركي أكثر بين الدول الأعضاء وبين هذه المنصات التواصل الاجتماعي. أيضا حيكون فيها تقنية لوضع ضوابط تخص نعم. المحتوى اللي ينشر في المنطقة، والضوابط الخاصة بالمنطقة، لأنها قد لا تكون يعني تشبه القيم والمعايير اللي موجودة في الدول. صحيح. الشركات هذه. صحيح. ولولا هذا التكتل ولولا هذا التحالف بين الدول الأعضاء كان ما اجتمعت المنصات التواصل الاجتماعي. وطبعا في كثير من الأمثلة اللي الحمد لله قدرنا أنه دائما نوصل صوت دولنا، وأيضا نضع بصمة ونضع كرسي على الطاولة. زي الأمم المتحدة الآن في طور أنها تعمل نظام أساسي عالمي للتقنية اللي هو الجلوبال ديجيتال كومباكت. إحنا أطلقنا العام الماضي، طبعا إحنا كعضو مراقب الأمم المتحدة أطلقنا اللي هي مبادرة The Group of Friends، اللي هي لدول الأعضاء وأيضا أي دول أخرى تبغى يكون لها صوت في رسم هذه القوانين ورسم هذا الأطر للتقنية على شكل عالمي. فهذه بعض من المبادرات اللي نعمل فيها، اللي نحاول أن دائما نحط الدول الأعضاء أولوية في اتخاذ القرار في الاقتصاد الرقمي. قبل ما أختم أم عبد العزيز، ودي ترسمي لي مشهد يخليني أعرف وش بتكون منظمة التعاون الرقمي في 2030. جميل. طبعا هذه الرسالة اللي نصبوا لها، أو هذا الفيجن اللي نصبوا له. إحنا نرى أنه منظمة التعاون الرقمي حتكون هي المصدر الموثوق الوحيد العالمي لما يتعلق بالاقتصاد الرقمي، سواء كان من معلومات، سواء كان من مصدر، أو سواء كان من ناحية اقتصادية وعالمية. أيضا نحن ننظر إلى أنه الcontribution أو المساهمة الدول الأعضاء للاقتصاد الرقمي سيزداد. فواحدة من الفيجنز أنه 30% من الاقتصاد الرقمي العالمي سينتج من الدول الأعضاء من منظمة التعاون الرقمي، وبإذن الله حنخلق 30 مليون وظيفة بخلال 2030. كم عدد الأعضاء في 2030؟ هذه أنا دائما أقول إنه ليس بالعدد بل بالأثر اللي نحققه. وعشان كذا قلت أرقام اللي هي الGDP والجوب كريشن، لأنه ممكن يكون عندك 190 دولة لكن أثرك جدا قليل. فالتركيز على الأثر بالنسبة لنا كمنظمة التعاون الرقمي أهم بكثير من العدد. كان لولي العهد توصيات واضحة لك في أول لقاء، وأكد على مبدأ مهم في هذه المنظمة. وش كان المبدأ هذا؟ الحيادية، إنه هذه منظمة للجميع، وهي ملك للدول الأعضاء. المملكة كان لها دور في تأسيسها، لكن بالأخير هي منظمة لازدهار الرقمي للجميع والتنمية الاقتصادية والاجتماعية للجميع. ورئاستها كل سنة عند دولة زي الG20 وكذا، صح؟ نعم. حوكمتها طبعا هي تحكم المنظمة ميثاق،
هذا الميثاق فيها اللي هي الأمانة العامة ترأسها مجلس. المجلس يصير فيها ممثلين يتم اختيارهم من كل دولة، اللي هم المختصين أو الوزراء المختصين بملف الاقتصاد الرقمي. طبعا في كل دولة مختلف من المسؤول عن الاقتصاد الرقمي، والرئيس لهذا المجلس كل سنة تنتقل من دولة إلى أخرى. العام الماضي كانت مملكة البحرين، هذه السنة مملكة الأردن، والسنة الجاية إن شاء الله الكويت. أما بالنسبة للأمانة العامة فتتغير كل 4 سنوات، يتم بالانتخاب عن طريق المجلس. كم دورة الحد الأعلى؟ ولا ما في حد دورتين. أعلى؟ دورتين. فالحد الأعلى هو 2 نعم. بالنسبة لك أنت كأمينة مؤسسة. بالنسبة لي أمين العام، نعم. لكن عاد أنا أو غيري يعني، لكن نعم 2 للأمين العام. من اللي يمول المنظمة؟ طبعا في البداية كان التمويل 100% من المملكة العربية السعودية، وقاعدين نشوف الآن تناقص الكونتريبيوشن من المملكة، والآن الدول أيضا قاعدة تساهم. في عندنا نموذج مالي مخصص، وبدأت الآن الدول بتساهم ماديا فيها، لكن قاعدين نحاول ننتج منتجات اللي تضمن الاستدامة المالية عشان ما نحمل أعباء على الدول في موضوع الأوبريشنز للأمانة العامة أو تشغيل الأمانة العامة، ولا تكون تشغيل ذاتي بإذن الله. طبعا عندنا أهداف إلى 2027 بإذن الله إنه نشوف هذه البرودكتس بدأت إنها تمول المنظمة. أنا بختم بسؤال أم عبد العزيز، ليس بصفتك الأمينة وإنما بصفتك المختصة والشغوفة بقطاع التقنية. لو في اليوم من الأصدقاء اللي يسمعونا شباب وبنات مهتمين بموضوع الاقتصاد الرقمي، يبغون يغتنمون الفرص فيه، هم قاعدين يسمعون عن هذا المصطلح وشايفينه جاي، كيف يكونون مستعدين له وكيف يعظمون استفادتهم منه؟ طبعا أنا دائما أنصح بالعمل التشاركي، لأن العمل التشاركي يؤمن جوانب جدا كثيرة، ويعظم الأثر في أي مبادرة أو أي عمل الواحد يقوم فيه، وأيضا يدعم الاستمرارية في التعليم، لأنه جدا مهم الواحد يستمر في التعليم، وليس فقط في قراءة كتاب أو دورة معينة، لكن إحنا لازم نتعلم من المحيط اللي حوالينا ومن جميع الأشخاص اللي حوالينا. في العمل التشاركي دائما ينمي هذا الشيء، وخصوصا التشارك مع حضارات ثقافات مختلفة، لأنه هذا اللي يبرز الابتكار. ثاني شيء اللي دائما أنصح فيه البحث عن الأثر في أي شيء نقدم عليه. وش الأثر اللي أنا بقدمه؟ وهذا الأثر هو اللي حيولد الفكرة. لا نبحث عن مناصب، لا نبحث عن مردود مالي، دائما نبحث عن الأثر، لأنه الأثر هو اللي حيجيب كل هذه. بعد كده حنشوف كل هذه الأشياء اللي إحنا نطمح لها. فالأثر أني أنا كيف أخلق أثر في الاقتصاد الرقمي هو المهم، وبعدين بعدها كل الإجابات الواحد حيلقاها بإذن الله تعالى. شكرا لكم عبد العزيز على قبول الدعوة، والتوفيق في خلق 30 مليون وظيفة في 2030 بإذن الله. يعطيك العافية، وشكرا لك لاستضافتنا، وأنه تسليط الضوء على هذه المبادرة العظيمة اللي مفروض كلنا نصير فخورين فيها بإذن الله تعالى. شكرا لك. شكرا لكم. شكرا لفهد القصير في إعداد وإنتاج الحلقة، ياسر بن غانم في إدارة التصوير، في الإضاءة ياسر كدشة، مساعد إنتاج زيد محمد، في تسجيل الصوت عبد العزيز المزي، وفي التحرير مرام الضبيبان، وفي الهندسة الصوتية محمد الحسن، وإدارة الإنتاج عبد المجيد عمر، في الإشراف على الإنتاج غيداء التميم. هذا سقراط، أحد منتجات شركة 8 للنشر والتوزيع.